صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل، الماء والزهر معا مع زهر لهو المقل. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم تيمني غزيل عقيقلي. قطفته من وجنة من لثم ورد الخجل، فقال لا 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 وقد غدا مهرولي. والخوذ مالت طربا من فعل هذا الرجل، فولولت ولي ولي يا ويل لي. فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي. قالت له حين كذا انحظ وجد بالنقل. وفتية سقونني قهوة كالعسل لي، شممتها بآنفي أزكى من القرنفل. في وسط بستان حلي بالزهر والسرور لي، والعود دندن دنالي والطبل طبطبلي. طبطبي والسقف سقلي والرقص قد طابلي. شوى وشاهش على ورقص فرجلي، وغرد القمر يسيح ملل في مللي. ولو تراني راكبا على همار أهزلي، يمشي على ثلاثة كمشية العرنجل. والناس ترجم جملي بالزهر والسرور، والناس ترجم جملي في السوق بالقلقلل. والكل كعكعك خلفي ومنه ويللي، لكن مشيت هاربا من خشية العقنقل، إلى لقاء ملك معظم مبجل، يأمر بخلعة همراء كالدمدمل. أجر فيها ماشيا مبغضدا للزيل، أنا الأديب الألمعي من هي أرض الموصل. نظمت قطعا زخرفت يعجز عنها الأدبل، أقول في مطلعها صوت صفير البلبل.